السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. المهم الاخوان، اليوم ان شاء الله عندنا لكم ثلاثة الورقات ان شاء الله، ماتشات فيهم نقيين مدروسين logique. المهم باش ما نطولش عليكم نبداو بالورقة الاولى. الورقة الاولى، الماتش الاول فيها moins، الماتش ما يفوتش جوج بيوتا. الماتش الثاني plus، ثلاثة البيوت يكونوا في الماتش. الماتش الرابع 2 ميطا، فياريال ضرب الميطا الاولى. والماتش الاخر B، يماركيو بجوج. هاد الورقة الاخوان راه نقية مدروسة، اللي بغا يعزل منها جوج ماتشات يعزل، اللي بغا يلعبها كاملة بحال هكا راه مزيانة بواحد la mise يكون متوسط. ندوزو للورقة الثانية. الورقة الثانية عزلت لكم جوج ماتشات، الدراري اللي كيلعبو mise متوسط، 200 درهم، 300 درهم مزيان. الماتش الاول ديال فياريال يكون plus، يضربو ثلاثة البيوتا في الماتش. والماتش الثاني as finale. ندوزو للورقة الإخوان الثالثة. هاد الورقة الثالثة فيها شوية ال risque، ولكن ماتشات راه ال logique تاعهم. عندكم الماتش الأول الإخوان يكون plus 4، يكونوا أربعة البيوتا في الماتش ما فوق. الماتش الثاني هو نفس اللعبة، هو plus 4. المهم الإخوان، وانا كنصحكم الخوت، بالنسبة اللي بغا الصراحة تيخسر بزاف وبغى يعوض شوية، من الأحسن له الإخوان ال live. ال live شي حاجة هربانة من côté sport، والله العظيم بزاف. أنا تشوفوا الخوت، الحمد لله هو ثلاثة الوريقات في الصباح، هانتوما طلعنا بهم نهارنا بلا ما نتسناو حنا côté sport. شوف هاد الماتشات محيدينهم، هاد الماتشات كاينين ناقصين ال ODD كذا. هانتوما الإخوان في نهار كان ماتش واحد، شوف ال ODD شحال، وهذا راه دخلنا عليه تال دقيقة، وقيلة دقيقة ولا 75 ولا 80، مخلص 91. هانتوما الخوت صافي في الصباح كطلع نهار، هانتوما تلعب les corners، تلعب les touches، تلعب اللي بغيتي، اللعب ساهل والخلاص في البلاصة الإخوان. هانتوما خلاص في البلاصة. المهم الله يسهل على الجميع. المهم الخوت دعمونا شوية في القناة ب les likes، تابونا، باش كل نهار نبقاو نلوحو لكم الجديد.